الحمد لله ولي المتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، القائل في القرآن المجيد بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين. وأشهد أن سيدنا ومحمدًا عبده ورسوله صلوات الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أصحاب الحكم وأساتذتي الأعزة، إن هذا من حسن سعادتي أني كلفت بإلقاء الكلمة أمام حضراتكم حول موضوع اليأس ظلام والأمل ضياء. إخواني وأحبائي، إن اليأس ظلام والأمل ضياء، فإن كثيراً من الناس ينتابهم اليأس والإحباط والقنوط حين تشتد الكروب وتزداد الهموم وتتأخر الغايات، وهو نقيض الرجاء والأمل. اليأس قيد ثقيل يمنع صاحبه من حرية الفكر وبريق الأمل وحيوية الحركة، فيقع في مكانه أسيراً محبطاً لسيطرة اليأس على نفسه وتشاؤمه من كل ما هو قادم. قد ساء ظنه بربه وضعف توكله عليه وانقطع رجاؤه فيه. كيف يتمكن اليأس من المؤمن عباد الله وهو يوقن بقوله تعالى: ما أصاب من مصيبة في الأرض ولا في أنفسكم إلا في كتاب من قبل أن نبرأها إن ذلك على الله يسير، لكي لا تأسوا على ما فاتكم ولا تفرحوا بما آتاكم، والله لا يحب كل مختال فخور. وسيرة النبي صلى الله عليه وسلم تطبيق عملي للهدي القرآني. تأملوا عباد الله كيف تحقق الأمن بأبهى صورة وفي أحلك الظروف حين انطلق جيش المسلمين بعد معركة أحد، وقد أصابت المسلمين فيها نكبة كبيرة من الشهداء والجرحى، وباتت المدينة ليلتها بين بكاء الثكال وآهات الجرحى. وما إن بزغ الفجر حتى نادى المنادي للخروج في أعقاب المشركين، وانطلق المسلمون بجراحهم وآلامهم إلى حمراء الأسد، فخوفهم نعيم بن مسعود وكان على شرك من قريش وعودة جيشها لاستئصالهم. فماذا كان ردهم؟ قال عنهم ربهم مادحا ومثنيا عليهم: الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل. عباد الله، لا يعني عدم اليأس ألا يتألم الإنسان أو يحزن للمصائب وأن يتجرد من بشريته، ولكن إيمانه بالله سبحانه وتعالى يقيد ذلك الألم ألا يصل لدرجة اليأس والقنوط، فيشع الأمل في قلبه مع لذاعات الألم بأن الفرج بإذن الله آت ولو بعد حين، كما في الحديث القدسي: أنا عند ظن عبدي بي فليظن بي ما يشاء. كما أن المؤمن يحسن الظن بالله سبحانه وتعالى لأن أمره كله خير، كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: عجبا لأمر المؤمن إن أمره كله خير وليس ذاك لأحد إلا للمؤمن، إن أصابته سراء شكر فكان خيرا له، وإن أصابته ضراء صبر فكان خيرا له. عباد الله، يتسرب اليأس لقلوب البعض لأسباب عديدة، من أهمها ضعف الإيمان بالله سبحانه وتعالى وحشاشة الاعتقاد بربوبيته وألوهيته، بأنه الرب المدبر لكل شيء لا راد لحكمه ولا معقب لأمره. وهذا الضعف الإيماني ناتج عن الغفلة عن ذكر الله سبحانه وتعالى وعن أداء الواجبات والعبادات وهجر القرآن ونسيان الآخرة والانغماس في شهوات الدنيا وملذات النفس، فيكون المرء عندها بعيداً عن ربه لا يتوكل عليه
ولا يستعين به ولا يلجأ إليه، فيواجه مشكلاته معتمدا على ذاته الضعيفة التي سرعان ما تنهزم أمام الشدائد والهموم. قال رجل لأحد الحكماء: إن لي أعداء. فقال له: ومن يتوكل على الله فهو حسبه. فقال الرجل: ولكنهم يكيدون لي. فقال له: ولا يحيق المكر السيء إلا بأهله. فقال الرجل: ولكنهم كثيرون. فقال له: كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله. حين أحاط الأحزاب بالمدينة وبلغت القلوب الحناجر وظن المنافقون بالله الظنون، استحق المسلمون مدح الله سبحانه وتعالى لهم بإيمانهم وثقتهم بالله جل وعلا. ولما رأى المؤمنون الأحزاب قالوا: هذا ما وعدنا الله ورسوله وصدق الله ورسوله، وما زادهم إلا إيمانا وتسليما. نسأل الله القدير أن يفرج الهم عن المهمومين والكرب عن المكروبين والظلم عن المظلومين. أقول قولي هذا، أستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين، فاستغفروا إنه هو الغفور الرحيم.